بشريه وساهم في تطورها، زيه زي اينشتاين، زيه زي هوكينج، زيه زي ابو قراط، من غير ما نضطر ان احنا نكذب على الناس ونقول لهم ده كان تبعي، ده كان عربي وهو ما كانش عربي. ان في النهايه كلنا بشر نفتخر بانجازات الجنس البشري عموما، حتى لو ما كانش من دمي، ولو كان من دمي افتخر بيه اكتر، بس لو ما كانش ما احاولش انسبه ليا بالعافيه. ولا اللقاء في الحلقه الجايه من عربوا الحجر والشجر هيعربوه. مبدئيا قبل ما نخش في الموضوع دلوقتي، انت يا هزيم ما بتقولش على نفسك مسلم، يا ريت ما تحطش نفسك في نقطه التكفير. بعدين دول علماء كبار، بتدخل نفسك ما بينهم ليه؟ ثانيا، ابن سينا فعلا ما كانش عربي، اتولد في اوزبكستان ومات في ايران. ولكن بما انك بتتكلم عن العلماء، هل العرب محتاجين انهم ينسبوا علماء ليهم بالعافيه؟ العرب عندهم في الطب والصيدله الراز، مؤلف كتاب الحاوي في الطب، وكان رائد في تشخيص الامراض. ابن النفيس مكتشف الدوره الدمويه الصغرى. كان عندهم في الفلك والرياضه الخوارزمي، وضع اساس علم الجبر والخوارزميات. عندهم البيروني في الفلك والجغرافيا، وده قاس محيط الارض بدقه مهوله. ابن الهيثم وضع اسس علم البصريات، وصاحب كتاب المناظر. الكندي اول فيلسوف عربي ومسلم. الفارابي كان لقبه المعلم الثاني بعد ارسطو. ادريسي في علم الجغرافيا والخرايط. ابن بطوطه، اقول لك ايه ولا ايه؟